عندها كل حاجة ولكن حاسة ان في شيء ناقص. لما تكون عندك المشكلة دي يا اللي بتسمعيني او لمست قلبك، اعرفي ان المشكلة الحقيقية في غياب المعنى والقيمة. حياة الإنسان العادي أول حاجة فيها إن نظرته لنفسه بناء على اللي عنده واللي لابسه. كلها حياة عبارة عن نظرة للشكليات. طيب حياة الإنسان اللي عايش ذو قيمة، نظرته لنفسه كلها عبارة عن استحقاق، عارف قيمة نفسه حتى لو مش عنده أي حاجة، فطول الوقت حاسس إن هو يستحق، بس هو عارف إن كل ده أصله ولا حاجة. إنما الإنسان العادي الأولاني هو رابط قيمته بكل دول. الاولاني ده دايما مرتبط بالناس، كل ما كنت نظرتك راي الناس فيك عمرك ما هترضى. انما البني ادم التاني اللي هو ذو قيمه، اللي رابط قيمته براي رب الناس مش راي الناس، عايش ملك. والله العظيم اللي رابط قيمته بربنا سبحانه وتعالى عايش ملك، عايش في جنه. رايك فيا لا يدل عليا انت ولا حاجه. الانسان العادي يومه كله عباره عن بيت، اولاد، زوج، شغل فقط. الإنسان اللي مستشعر إن هو قيمة واللي مستشعر إن هو يستحق، واحد نفسه ثم ربه. طول ما أنت عندك حاجة ناقصاكي، اعرفي إن الحتة اللي ناقصاكي دي هي اتجاهك لربنا. فلازم يكون في وقت لنفسك ووقت لربنا سبحانه وتعالى.